Bon, le cours d'aujourd'hui, c'est la typographie. Donc, c'est quoi la typographie tout d'abord? La typographie désigne l'art de créer des caractères d'imprimerie et de les assembler pour former un texte. إذن la typographie c'est un art. يعني la typographie هي فن من الفنون، يعني خلق الإبداع ديال الحروف اللاتينية. كاين مثلا الخطوط العربية، مثلا الخط العربي في أنواع ديال الخطوط، حتى الخطوط اللاتينية فيها أنواع كثيرة، أنواع عديدة ديال الخطوط. يعني كيعتبر لا تيبوغرافي كتعتبر فن من الفنون، يعني ظهرت مع الطباعة. إذا باش نألفوا كتاب أو نألفوا لا رياليزاسيون دون افيش ولا خاصنا نكونوا عارفين الانواع ديال لي بوليس لي كاركتير. Donc, la typographie désigne l'art de créer les caractères d'imprimerie et de les assembler pour former un texte. Né avec les débuts du livre, il évolue avec les techniques d'impression. تطورات مع التقنيه ديال الطباعه. يعني التيبوغرافي هي ظهرت في القرن الخامس عشر مع ظهور الطباعه اللي اكتشفها الالماني يوهان جوتنبرغ في القرن الخامس عشر، يعني في عصر النهضه. من تما بدات لا تيبوغرافي، بداو كيبدعوا كيفاش يصوبوا دي كاركتير دي الحروف، وهذوك الحروف خاصنا نصوبوهم باش يمكن لينا نكتبوا ان تكست، ومن بعد مثلا ممكن نقدروا مثلا نالفوا كتاب مثلا. بون بالنسبه لو كاركتير غالبا حنا كنقولوا لي زالفابي ولا لي لتر مثلا كنعرفوا ا بي سي دي اكسيتيرا. ولكن بالنسبه لو كاركتير désigne en termes d'imprimerie toutes lettres alphabétiques. يعني بالنسبة للكاركتير كيعني لينا toutes les lettres alphabétiques، يعني الحروف بلس les signes de ponctuation، يعني علامات ديال التنقيط، مثلا فيرغول، بوان فيرغول، بوان etc. d'ornement، les signes d'ornement ou numérique c'est-à-dire الارقام مثلا لي شيفر. اذا باش يكون عندنا لي كاركتير خاصنا بين الفامي مثلا دو كاركتير خاص يكون عندنا الحروف زائد الارقام زائد لي سين دو بونكتواسيون اي لي سين دورنومون، يعني اونتر بارونتيز دي غيومي اكسيتيرا. دونك هذا هو باش يمكن لنا نبداو نوع ديال او عائله فامي دو كاركتير ديال une famille de caractères. Donc, bien que le caractère soit de nos jours immatériel بالنسبة لنا حنا الآن في العصر اللي كنعيشو دابا حنا، ما بقاش الكاركتير ماتيريال يعني ملموس. يعني قبل كانت مثلا الطباعة كان الحروف يعني كتصاوب اون بلون، يعني كيكون ان بلوك واحد يعني كل حرف كنقادوه بوحدو. يعني مثلا عندنا لا لتر مثلا بوحدها، بي بوحدها، سي بوحدها، لا لتر ماجيسكول بوحدها، سي ماجيسكول الى اخره. يعني كان كل حرف مستقل بذاته، وكان اذا بغينا نكتبو كنجمعوا هاد الحروف باش نكونوا كلمه، عاد باش نكونوا مثلا جمله الى اخره، وكنطبعوهم بالطباعه. بيان سور الحروف كيكونوا الونفير، يعني مثلا مثلا كتكون مقلوبه بحال الشكل مثلا ديال الكاشي دابا اللي كنشوفوا مثلا. اذا قبل كانت الكتابه ولا كانت لا تيبوغرافي بحال هذا الشكل هذا، يعني كانت تقليديه. ولكن الان لا تيبوغرافي
اي ماتيريال. دابا حنا الحروف كنشوفهم في البيسي ولكن ما كنلمسوهمش. يعني ممكن نكتبوا الحرف اللي بغينا، نكبروه كيف ما بغينا، نصغروه كيف ما بغينا، ولكن ما ما كنلمسوش. يعني هذاك الشيء يعني الحروف هي غير ملموسه. فقط كتبقى واحد المساله بان دوك واحد لي تيرم، دوك الكلمات التقنيه ولا لي مو تكنيك اللي كانوا كيتستعملوا في الطباعه منذ القدم مازال كيتستعملوا الى يومنا هذا. مثلا كنسمعوا باغ اكزومبل كاركتير با دو كاس. يعني باقي الحد انا كنقول لا الكاركتير با دو كاس، او كنقول مثلا لي كاركتير كابيتال. لي كابيتال هما لي ماجسكول، لي با دو كاس هما لي مينيسكول. هاد الكلمات مثلا كنستعملوهم يعني حتى اليوم في يومنا هذا، رغم انهم هما اصلهم كلمات يعني قدامين من بس. Certains termes qui le décrivent sont restés de l'époque où un caractère était un bloc de métal gravé. يعني قبل كانت كما قلت لكم ان الحروف كانوا sous forme d'un bloc de métal. يعني مثلا بحال دابا مثلا كاين لا غرافيور او الحفر، مازال كنصوبوا مثلا بعض الحروف دابا بالحفر. يعني كاين ان غرافيور مثلا اللي بغى يصاوب لنا مثلا بلاك، مثلا بلاك فيها الارقام ديال لافواتور مثلا، ولا فيها كتابه مثلا اشهار مثلا ديال الطبيب او ديال شيء. يعني كاين ممكن انا كتقرابا، يعني ممكن انا كتقرابا مانييرمون. الطباعه كانت بحال داك الشكل القديم. يعني كان الحروف كانوا او لي غراف باش يمكن يتكونوا او لونفيغ باش يمكننا نطبعوهم. كانوا مثلا كيكون عندهم واحد ميم ديمونسيون ميم طاي، لان ما يمكنش لنا نبدلوا فيهم لي طاي. بحال مثلا دابا في اللوجيسيال في البيسي كنختاروا لو كور دو كاركتير. مثلا بغينا نكتبوا صغير كنكتبوا مثلا ب 6 8 6 بوان ولا 8 بوان. بغينا مثلا نكتبوا كبير نكتبوا ب 12 14 16. الا بغينا يعني حنا كنتحكموا في لاطاي دو كاركتير، كنتحكموا في لاكغيس، كنتحكموا في ديال المسائل. يعني يعني الان اصبحت التيبوغرافي في المتناول، مابقاش صعيبه كيف ما كانت من قبل في العصور القديمه، مثلا في القرن الخامس عشر السادس عشر الى اخره. بون بالنسبه للlettres, les familles de caractères, il y a plusieurs familles de caractères. ou bien ربما نتوما كتعرفوهم بالبوليس. إلا بغيتي مثلا تكتب ان تكست كتختار انت الكاركتير اللي يعجبك، النوع ديالو. حنا خصنا نعرفو دابا هاد لي فامي دو كاركتير. فامي دو كاركتير ولا فامي باش كتميز. بون عندنا هنايا لا كلاسيفيكاسيون تيبوغرافيك دي كاركتير. Pour plus de facilité, les différents dessins de caractères ont été groupés par famille selon un certain nombre de critères. يعني عندنا واحد العدد كبير ديال لي فامي دو كاركتير، وهاد لي فامي دو كاركتير كان اون دوا لي كلاسي سلون دي كريتير. شنو هما هاد لي كريتير؟ هما اللي غادي نشوفوهم من بعد. اولا عندنا لا كلاسيفيكاسيون دو تيبودو. فرانسيس تيبودو، هذا سي ان تيبوغراف، يعني الشخص اللي كيخلق لنا ولا كيكري دي بوليس
ولا كيخلق لنا دي كاركتير جداد كيتسمى ان تيبوغراف. Le typographe Francis Thibaudot a effectué une classification des caractères selon la présence et la forme des empattements. يعني la classification ديال Thibaudot كتعتمد على la présence الحضور أو الغياب ديال l'empattement. شنو هو l'empattement؟ غادي نشوفوه من بعد. En 1921, il a publié la lettre d'imprimer. يعني دار واحد المؤلف l'ouvrage سماه la lettre d'imprimerie. هذا l'ouvrage qui présente et expose la classification qui porte désormais son nom et qui comporte 4 familles. بالنسبة لتيبودو هذا التيبوغراف دار لنا قسم لي فامي دو كاركتير اون 4 فامي هما اللي كنشوفو الان. عندنا لا بروميير فامي لي زونتيك. هاد لي زونتيك باش كيتميزو فامي دو كاركتير سون امباتمون، يعني هاد لا فامي دو كاركتير ما عندهمش لومباتمون. غادي نرجع لكم هنايا باش نوريكم كيسكو سا فو دير لومباتمون. تشوفوا معايا هنايا عندنا في لا كلاسيفيكاسيون ديال تيبودو كاين الحرف، كاين مثلا الكاركتير ام ماجيسكول، وكاين اكوتي كاين هذاك الشكل المثلث الجانب ديال الحرف هو اللي كيتسمى لومباتمون. كيقدر يكون امباتمون ريكتانغولير بحال هنا في البدايه، او كيقدر يكون فيليفورم يعني سو فورم ديال لين فين، وكيقدر يكون سو فورم ريكتانغولير، وكيقدر ما يكونش كاع لومباتمون. يعني هذه الكلاس، هذا هو الترتيب التوزيع اللي اختار ماكسيم تيبودو باش قسم لنا هاد لي فامي دو كاركتير. دار 4 ديال لي فامي هما هادو 1 2 3 4. يعني كاين la première famille les élzévirs avec empattement triangulaire اللي كنشوفو في البداية هم élzévirs. La deuxième famille c'est les didos avec empattement filiforme. La troisième famille c'est les égyptiens avec les empattements rectangulaires, يعني forme d'un rectangle مكعب ولا parallélépipède اللي كيكون sous forme d'un rectangle. وعندنا l'empattement l'absence de l'empattement يعني les antiques ما كاينش فيهم l'empattement. يعني هاد 4 ديال لي فامي اللي كاينين. غادي نعاود نذكرهم. les antiques famille de caractères sans empattement et les antiques famille de caractères ما عندهمش l'empattement يعني كيكون الحرف لي lettres simples sous forme d'un empattement. Les égyptiens famille de caractères avec empattement rectangulaire et les romains élzévirs avec empattement triangulaire. Et la dernière, c'est la famille de caractères Didou avec des caractères qui ont des empattements filiformes. Filiformes fines, sous forme d'une ligne très fine. بطبيعة الحال هاد الأربعة ديال لي فامي دو كاركتير منهم تشعبات جميع الحروف اللي غنشوفوهم من بعد. يعني جميع لي فامي دو كاركتير اللي غيكونوا من بعد تنطلقوا من هاد الربعه ديال لي فامي اللي بداو في البدايه. يعني هاد الربعه ديال قلنا ايجيبسيان élzévirs ديدو و لي زانتيك. ومن بعد من
من بعد تيبودو بون غادي نعطي واحد المسألة. هنا عندنا c'est une famille de caractères égyptiens. كاين عندنا un emplacement rectangulaire كتلاحظوا هنايا rectangulaire. بالنسبة لهذه c'est un caractère يعني كاين les minuscules les minuscules bas de case, les majuscules, les lettres, les signes de ponctuation et ornements. هذه c'est une famille de caractères يعني هذه يعني فيها تشوفوا امامكم يعني مجموعه يعني كلهم مجموعيه كاين les minuscules, les majuscules, les lettres, signes de ponctuation et les signes d'ornement. هنا كتسمى هذه عندنا une famille خاص يكون واحد الانسجام ما بين هذه العناصر كلها يعني ما بين الماجسكول والمينسكول اكسترا. بون من بعد لا كلاسيفيكاسيون ديال تيبودو ظهر واحد ان اوتر تيبوغراف اللي كيتسمى ماكسيميليان فوكس. هاد ماكسيميليان فوكس اجتهد كثر وبدا وخلق لنا دوطخ فامي دو كاركتر يعني ما بقاوش 4 ديال لي فامي دو كاركتر ولكن عادوا 9 فامي دو كاركتر. يعني هادشي كنتكلموا عليه في 1962. Bon, c'est une extension, bon, la classification de Maximilien Vaux, c'est une extension de la classification de Thibaudeau. Il comprend les 9 familles adoptées par l'Association typographique internationale, Association typographique et internationale, l'Association typographique internationale, ATPI, en 1962 et réalisée par Vaux en 1954. Il est basé sur la forme. إذا كان تيبودو اللي قبل منه اعتمد فقط على لي زومباتمون لا بريزونس ولا لابسونس ديال لامباتمون، بالنسبة لماكسيميليان فوكس اعتمد على il est basé sur la forme الشكل sur l'historique et le style اللي كنقصدو به l'épaisseur des emplacements. يعني يقدر مثلا يكون emplacement triangulaire ولكن إلا بدلنا ليه السمك ديالو يقدر نديرو une autre famille. إذا le style يعني l'épaisseur des emplacements يعني الشكل ديال l'emplacement ainsi que la présence du plein et du délit. بالنسبة للبلان والديلي كتلاحظوا بأن بالنسبة للحروف كتكون مثلا إلا خدينا لا لتر A par exemple نرجع معكم مثلا هذا الحرف كتلاحظوا بأن كاينة واحد لابارتي ديال لا لتر أو اللي هي إبيس عريضة السمك ديال العريض هذه كتسمى لو بلان وديك لابارتي اللي كتكون رقيقة كتسمى لو ديلي. إذا حتى هاد البلان ولو ديلي تا هو كيعتمد عليه ماكسيميليان فوكس، كيعتمد عليه في الترتيب ولا في الخلق ولا في الإبداع ديال دي فامي دو كاركتير جداد. يعني قلنا il est basé sur la forme الشكل l'historique et le style l'épaisseur des empattements ainsi que la présence du plein et du délit. يعني la présence كاين اللي فيهم الديك اللي ما فيهمش مثلا بحال لي لاتر لي زونتيك كيكونوا عاديين يعني كيكونوا نفس ليبيسور اللي عندنا. يعني غالبا او دائما لي لاتر غالبا لي لاتر اللي ما عندهمش لومباتمون كيكون عندهم نفس ليبيسور ما يكونش فيهم لو بيريود. إذا اللي خصنا ce qu'on peut apprendre بأن la classification de Maximilien Vaux انطلق
انطلق من لا كلاسيفيكاسيون ديال تيبودو ودار لنا اون اوتر كلاسيفيكاسيون اللي فيها 9 فامي دو كاركتير، ما بقاوش 4 دابا عندو 9. حنا هادوك 9 غادي نشوفوهم الان شنو هما هاد لي 9 فامي دو كاركتير. كاينه لا بروميير فامي لي مانيير. مانيير عندها علاقه بلا يعني سي une famille de caractères dont le type est dérivé du Moyen Âge. C'est une création inspirée du geste de la main. بحال الشكل ديال الكتابه اليدويه. يعني ممكن مثلا الا كان شي واحد مثلا الخط ديالو يعني مزيان كيقدر يكتب لنا بطريقه يدويه بحال هذا الشكل مثلا ديال لي مانيير، بحال دابا الخطاطه دابا الكاليغراف الخطاطه المغاربه مثلا كيكتبوا مثلا باللغه العربيه كيكتبوا حروف بانواع بخطوط مختلفه. بالنسبه للفرنسيه ممكن يكتبوا بهذه الطريقه، يعني نفس لوتي اللي كنكتبوا به اللغه العربيه كنقدروا نكتبوا به هذه المانيير. مثلا قلم مثلا عريض شي شويه ممكن نكتبوا به هذه لي مانيير. واحد العدد ديال الكاليغراف يكتبوا بهذه الطريقه الحروف اللاتينيه. اذا بالنسبه لي مانيير عندها علاقه بالكتابه اليدويه بحال الشكل ديال الكاركتير اللي كنكتبوا باليد. Bon, l'humain, famille de caractères caractérisée par un trait ferme d'aspect artisanal et des empattements triangulaires très épais. بالنسبة لهنايا عندنا c'est une autre famille de caractères ولكن اللي عندها l'empattement triangulaire très épais. عندنا l'empattement triangulaire très épais بحال الشكل ديال في لا كلاسيفيكاسيون ديال تيبولو بحال الشكل ديال لي زيفير. لي زيفير عندهم حتى هما لومباتمون تريونغولير، غير هنا الشكل لا فورم ديال لومباتمون كتختلف، ليبيسور ديال لومباتمون كيختلف على لي زيفير. حتى هو تريونغولير ولكن بشكلها هذه كتسمى ليومان. وعندنا نوتر فامي troisième famille, c'est les garaldes. Les garaldes, c'est la famille de caractères où les empattements sont triangulaires. دائما عندنا l'empattement triangulaire الشكل ديال لي زيفير، ولكن هنا كاين عندنا لي بلان اي لي ديلي بروبورسيون. يعني عندنا الفرق في ليبيسور ديال لي لاتر في لو بلان لو ديلي، يعني المكان اللي كيكون شويه ايبي والمكان اللي كيكون شويه ماس. هنا كاين الفرق. اذا هذه لا تخوازيام فامي، ولكن دائما عندهم لومباتمون تريونغ. دائما كاين الحضور ديال لومباتمون، يعني الشيء اللي كيميز الكاركتير اكثر هو لومباتمون. غادي ندوزو لوطخ فامي les réels très proches de la précédente, c'est-à-dire très proches des garades. ما كاينش فرق كثير ما بينهم وبين sauf que les pleins et les délits se contrastent un peu plus que les garades. يعني كاين دائما في لو بلان و لي ديلي فين كاين الفرق، ولكن راه دائما عندهم لومباتمون تريونغولير. لاحظتوا بان هذه 3 فامي دابا اللي شفنا كلهم عندهم لومباتمون تريونغولير. انس حيد المايك. لومباتمون تريونغولير هاد 3 ديال لي فامي. اذا دائما كاين نفس الشكل ونفس لا فورم ديال لومباتمون. كنا très proche de la précédente sauf que les pleins et les délits كنا البلان اللي راه شرحناهم se contrastent un peu plus que les garades. Les garades هم اللي شفنا من قبل. et les empattements sont triangulaires. يعني هاد 3 اللي شفنا كاملين كلهم هاد 3 هاد باردون هاد لي garades و لي ريال كلهم عندهم لومباتمون تريونغولير. مثلا الا قلت لكم مثلا
لا فامي اللي عندها يعني لا ressemblance la famille qui correspond de la classification du Bodo qui correspond à la classification de Vox خاصنا نعرفوا بانهم اللي عندهم لومبارتمون تريونغولير عندنا هنايا لي كاغاد عندهم لومبارتمون تريونغولير حتى الزيفير عندهم لومبارتمون تريونغولير يعني لي كاغاد والزيفير تشابهوا كاين فرق غير في لو بلان لو ديفي لا بارتي بيس ايبي ولا بارتي مانس بون عندنا هنايا لي ديدون les didons, ça ressemble à la famille Dido. Dido اللي شفنا في la classification de Thibaudot. يعني في classification de Thibaudot عندنا Dido وفي la classification ديال Vox عندنا ديدون. يعني كاين هنايا تقريبا عندهم نفس لومبارتمون اللي كيفاش لومبارتمون واللي هو اللي سو فورم دان تري يعني سو فورم filiforme. Donc la famille de caractères avec des pleins affirment des délits maximaux. يعني plein affirme يعني عندنا واحد هذوك لو بلان شويه plus épais وعندنا لي ديلي يعني كاين رقيق بزاف très mince. Et des empattements filiformes. Donc l'empattement filiforme بحال الشكل كما قلت لكم ديال لا فامي ديدو. عندنا لوتر فامي لي ميكان. لي ميكان عندهم لومباتمون rectangulaire. إلا بغينا نقارنوها مع لا فامي دو تيبودو la classification de Thibaudot. في classification de Thibaudot عندنا les Égyptiens هما اللي عندهم l'empattement rectangulaire. إذا les Égyptiens بحالهم بحال les ميكان. les Égyptiens عند Thibaudot بحالهم بحال les ميكان عند Maximilien Vox. Donc c'est une famille de caractères devenue fonctionnelle aux empattements rectangulaires. إذا دائما نركزوا على لومبارتمون لأنه لومبارتمون تريونغولير حتى عند ليزيبسيان تا هما امبارتمون تريونغولير. أنا غادي الاسبي جيومتري غادي نفتح واحد القوس هنايا لأن بالنسبة علاش تسمى ليزيبسيان ماشي المصريين هما اللي اخترعوا هذا النوع ديال الكاركتير. كنا كنسميو لي جيزيبسيان يجي تبادل الذهن ديالنا بان راه مصر عندها علاقه بالمصريين. هي عندها علاقه بالمصريين بواحد الشكل اخر ولكن ماشي المصريين اللي اخترعوها. ولكن علاش؟ لان لي بيراميد كيكونوا فابريكي بار دي بلوك دو بيير سو فورم ريكتانغولير. هذاك الشيء علاش تسمات لي زيبسيان لان عندهم لومباتمون ريكتانغولير. حتى لي ميكان تما عندهم لومباتمون ريكتانغولير. اذا ليزيبسيان تسمات نسبه للاهرامات لانهم عندهم لومباتمون ريكتانغولير. Bon, l'autre famille, c'est les linéales. C'est une famille simple, d'épaisseur uniforme et sans empattement. بالنسبة لللينيال ما عندهمش l'empattement بحال الشكل ديال في لا كلاسيفيكاسيون ديال تيبودو بحال الشكل ديال لي زونتي. يعني لي ليتر سون سو فورم دي باتون ما عندهمش l'empattement. L'autre famille, c'est une famille des incises. هاد لا فامي هي فامي جديده ماشي بحال ما كاينش الشبه ديالها عند لا كلاسيفيكاسيون ديال تيبودو.
هنا les incises عندهم la lettre كنلاحظوا أن la lettre I sous forme évasée. C'est une famille de caractères dont le style du dessin est directement inspiré des lettres gravées dans la pierre avec des empattements marqués en point et un fût évasé. يعني كنلاحظوا مثلا la lettre I في البدايه ديال الكلمه انسيز كتبان لنا بانها ماشي بحال الشكل ديال اي في لي لينيال يعني ماشي ريغولي ولكن كتبان لنا بانها ايفازي يعني لارج اون هو اي مانس اون ميليو دونك عندنا يعني بالنسبه لي زانسيز ما كاينش عندها شبه عند تيمور يعني سي il a créé une famille nouvelle. Donc, la famille التاسعة هما لي سكريبت. لي سكريبت بحال الكتابة العادية اللي كنكتبو مانيوالمون في التفاصيل الكتابة العادية comprend des styles, des types de caractères qui imitent l'écriture manuelle. يعني لي سكريبت بحال الشكل ديال الكتابة العادية اللي كنكتبو حنايا أغلبية يعني اللي كتبان عادي يعني كتابة عادية. Donc, on comprend des types de caractères qui imitent l'écriture manuelle courante comme elle peut être calligraphique. يعني بحال الشكل ديال ملي كنقولوا كاليغرافيك بحال الشكل ديال الكتابة العربية الخط العربي. بون هادو هما اللي هنا في فامي اللي كاينين غادي نعاود نذكرهم. كاين عندنا لي مانيير كاين لي هيومان كاين لي كاغاد كاين لي غيال. هاد الثلاثة دابا اللي شفنا عندهم لومباتمون تريونغولير. بالنسبة لي ديدون عندهم لومباتمون فيليفورم. بالنسبة للنيكان عندهم لومباتمون rectangulaire. Les linéales sans empattement. Les incises عندهم le fût évasé. بالنسبة للسكريبت c'est une écriture manuelle. بحال الشكل ديال الكتابة العادية اللي كنكتبو دائما. بون بالنسبة ولكن زيادة على هاد لي فامي اللي شفنا 9 ديال الفامي. Ces 9 familles réalisées par Maximilien Box en 1954. Deux autres familles de caractères ont été adoptées ultérieurement. نتزاد واحد d'autres familles de caractères لأن باش يمكن نعطيو حق لجميع اللغات تزادوا واحد العدد آخر ديال لي familles de caractères. هاد لي familles شنو هما؟ كاين لي fractures comprend toutes les gothiques abandonnées dans les typographies dites latines. يعني بحال هذا الشكل اللي كنشوفوه على اليسار هذيك الحروف القديمه اللي كانوا كيكتبوا يعني لي ليتر غوتيك هذيك هي اللي كتسمى لي فراكتور. كاين عندنا لي étrangers regroupe toutes les autres écritures alphabétiques ou gréco-latines. عندها les étrangers يعني الحروف اليونانية كوم اللاتينية بحال الشكل ديال الهيبرو العبرية واللغة العربية العرب qui sont en fait des scripts. يعني لي زيترونجي كندخلوا فيهم اللغه العربيه واللغه العبريه وحتى اللغات الاخرى مثلا الفارسيه او اللغه اللي كتكتب الحروف اللي كتكتب باللغه بالشكل ديال الحروف العربيه. اللي خصنا ناخذ من هذه لا كلاسيفيكاسيون ديال تيبودو
la classification ديال ماكسيميليان بوكس أن كاين واحد ressemblance entre les familles de caractères. Les antiques بحال الشكل ديال لي غيال، les égyptiens بحال لي ميكان، les ézivirs بحال الشكل ديال لي كارال، et les dido بحال الشكل ديال لي ديدون. يعني كاين علاقة ما بين la famille, la classification de Thibodeau et la classification de Vaux. Bon, بالنسبة لهنا عندنا des invariants typographiques. Ça veut dire les invariants typographiques des caractères. Pour plus de facilité, les différents dessins de caractères ont été groupés par famille selon un certain nombre de critères. يعني احنا كنصنفوا les familles, les caractères sont groupés selon les familles. ولكن عندنا هاد les invariants sont 5. Les invariants typographiques sont les 5 formes que peut revêtir un caractère en faisant abstraction à son groupe de famille. يعني بالنسبة لهاد les invariants ما كيأثرش على الكاركتير. شنو هما les invariants؟ عندنا le romain, c'est-à-dire caractère dont le flux est perpendiculaire à la ligne d'impression qu'on appelle une base ligne, la ligne de base. Et le caractère standard de présentation. يعني الحروف اللي كتكتبوها تكون la lettre تكون perpendiculaire à la ligne de base. يعني كتكون verticale. هنا كنسميوهم les romans. Les romans, tous les caractères, toutes les familles de caractères doivent être romains ou italiques. Bon, le deuxième variant, c'est l'italique. Caractère dont le flux est incliné. الحروف كيكونوا incliné ou penché كنسميوهم italiques. يعني l'italique sert à mettre en évidence un texte, mais il est peu moins lisible que le roman. يعني واحد un texte كنبغيو mettre en évidence ولا كنبغيو نبينو أكثر كنكتبوه en italique. عندنا لي كابيتال هما لي لتر ماجيسكول. هاد لو مو كابيتال يعني من الظهور ديال l'impression ديال l'imprimerie. Bon, les caractères représentant les lettres majuscules, il existe deux types de capital, les grands capitales et les petits capitales. Les lettres, les capitales sont les majuscules. إلا كتعبنا الفامي إلا درنا لي لتر مايسكول ما كيأثرش على النوع ديال لا فامي، كتبقى نفس لا فامي. جميع كل لي فامي د كاركتير كلهم ممكن نديرو لهم مايسكول ولكن ما كيتأثرش على الشكل ديال الحروف. عندنا لي غون كابيتال اي لي بيتي كابيتال. هنا عندنا لي با دو كاس. Les bas de classe sont les caractères représentant les lettres minuscules. يعني bas de classe كما سبق لكم بأنها الكلمة مأخوذة من بداية ديال الظهور ديال الطباعة. كانوا كيسميوهم لي bas de classe. علاش تسميو لي bas de classe؟ لأن كان les lettres كانوا sous forme de blocs gravés وكانوا كيحطوهم في واحد لي بواط صغار en bas, qui sont les bas de classe.
عندنا la graisse du caractère. La graisse du caractère, c'est l'épaisseur du trait du caractère. Et السمك ديال الحروف. On distingue également 4 types de graisse. عندنا 4 ديال الأنواع. النوع الأول كنقدروا نقولوا مثلا un caractère maigre. كنقدروا نقولوا مثلا demi gras ou normal. يعني demi gras ou normal c'est la même. يعني نقدروا نقولوا demi gras ou bien normal. وكاين عندنا gras. On peut avoir aussi l'extra gras. يعني الحرف يكون السمك ديالو كبير او السمك الابيسور ديالو كبير او الابيسور ديالو صغير ما يأثرش على الفامي دو كاركتير. Donc la composition d'un texte courant se fera en maigre ou normal. يعني عادة الحروف العادية ديال التكست العادي كنكتبوه en maigre ou normal. Le gras sert à mettre en évidence un texte. يعني غالبا le gras كنستعملو في التيتر باغ اكزومبل ولا او شي حاجه بغينا نبينوها اكثر. بون بالنسبه لهنا عندنا استفهام الكاركتر سميتهم لي تايمز بولز. تايم بول الشكل ديال لي زيزيفي. لاحظتوا هنا كاين عندنا لومبارتمون تريونغولير اللي ممكن مثلا نعرفوا كيفاش كيتكتبوا هاد الحروف هذه. يعني كنلاحظوا بان مثلا لومبارتمون تكون تريونغولير وكاين لا لاتر تقدر تكون الفيل ديالها ايبي. كيقدر يكون عندنا لو بلان اي لو ديبي. يعني كتكون عندنا فرق ما بين لو بلان و لو ديبي. يعني ممكن دابا خاصنا ناخذ على هاد الحروف هادو خاصنا نعرفوا كيفاش كيتكتبوا. يعني ممكن نرسموا هاد الحروف هادو. يعني خاصنا على الاقل نعرفوا نرسموا هاد الحروف ديال تايمز بورد. يعني بحال الشكل ديال لي زينزيفير اللي عندهم لومبارتمون تريونغولير. مثلا نقدر نطلب منكم مثلا تكتبوا لي دو لاتر مثلا من هاد الفامي هادي. غالبا كنكتبوا لي لاتر ماجيسكول لانه كيكونوا شويه مصعبش بزاف. نقدروا نختاروا جوج ديال الحروف من هنا ونكتبوهم ونرسموهم. كتلاحظوا بان مثلا هذه سيت اون فامي دو كاركتير. يعني كاين عندنا لي با دو كاس هما الفوقانيين المينيسكول. عندنا لي ماجيسكول كابيتال. وعندنا لي شيفر لي سيم دو بونكتياسيون لي سيم دورنومون. يعني عندنا هنا هذه سيت اون فامي دو كاركتير كومبليت. هنا عندنا une autre famille de caractères. Ce sont les Égyptiens. Les Égyptiens سبق قلت لكم بأنهم عندهم لومبارتمون ريكتانغولير. عندنا مثلا هنا لي لاتر الفوقانيين عندنا لي لاتر أو لي لاتر مينيسكول من يعني أ حتى زد. عندنا لي لاتر ماجيسكول وكابيتال. عندنا لي شيفر لي سين دو بونكتياسيون. يعني حتى هادو خصنا نعرفو نكتبو بعض الحروف منهم. مثلا لا لاتر دي باغ اكزومبل لا لاتر ار باغ اكزومبل ار دي. خصنا نختارو واحد الحروف من هادو نعرفو كيفاش نرسموهم. وغالبا كنرسمو بالحروف او كريون. كاينه واحد المسألة أخرى خصنا نعرفوها بأن ملي كنبغيو نكتبو الحروف كاين عندنا دي لين اللي كنكتبو عليهم. مثلا عندنا لا لين اللي معروفة أكثر هي لا لين دو باز. هي لا لين اللي كتكتبو عليها جميع الحروف. كاين عندنا
différentes lignes. Il y a la ligne de base, il y a la ligne ascendante, هي الآلة ديال الحرف، وكاين عندنا لا لين ديسوندونت اللي كتكون من تحت، وكاين عندنا لا لين دو لا هوتور دو اكس. وغالبا الا بغينا نكتبو الا بغينا نسيو تراسي السيلين خاص يكون عندنا une lettre bas de casse avec jambage supérieur بحال شكل ديال اش، وخاص يكون عندنا une autre اللي عندها لومباتمون انفيريور بحال الشكل ديال لا لتر بي ولا اكغيك ولا كيو ولا يعني خاص يكون عندنا جوج حروف بحال هذا الشكل، ويكون عندنا حرف اخر مثلا بحال سي ولا ا. يعني كاين عندنا الحروف، هذا الحرف اش عنده هاد لابارتي فوق تسمى جامباز سيبيريور. بالنسبه لا لتر بي هاد لابارتي اللي كتنزل على لا لين دو باز كتسمى جامباج انفيريور. اذا خصنا نعرفوا هاد لي لين ديال الكاركتير. كاين عندنا نعاود نذكركم لا لين دو باز اللي كتكتبوا عليها جميع الحروف، كاين عندنا لا لين اسcendante، كاين عندنا لا لين ديسcendante، وكاين عندنا لا لين دو لا هوتور دو اكس. بالنسبه لهنا كتلاحظوا بان عندنا لو كور دو كاركتير. يعني لو كور دو كاركتير هنا مثلا كنكونوا نكتبوا في اللوجيستيك، الا بغينا نكتبوا بحروف صغار كنكتبوا مثلا ب 6 بوان ولا 8 بوان، كنختاروا لو كور. ولكن لو كور شنو هو من لا لين اسcendante حتى لا لين ديسcendante. هذا هو القياس ديال لو كور. كتبقى كاين فرق ما بين لو ميديان وما بين لو كور. يعني لو كور عندنا كيكون من لا لين ascendante حتى لا لين ديسcendante، هو اللي كيعطينا القياس ديال الحرف. اللي غالبا كيكون اون بوان، يقدر مثلا يكون 12 بوان 16 بوان الى اخره. ونقدر مثلا يكون لا طاي ديال الكاركتير كتسمى ليه ميديان. كاين فرق ما بين لو ميديان وما بين لو كور. كاينه واحد المساله اخرى خصنا نسالي نعرفوها، بان لو كاركتير دامبريمي يعني كاين لو شوا دو كاركتير. يعني كيفاش كنختاروا لي كاركتير في لا تيبوغرافي. يعني عندنا كونسيديراسيون استيتيك، يعني كنقدر مثلا كنختاروا الحروف على حساب الجماليه ديال الحرف. كونسيديراسيون استيتيك. Le caractère doit s'accorder avec le texte qu'il composera. Une publicité pour un parfum ne peut être utilisée des lettres trop lourdes. مثلا ماشي كنختاروا الحروف بالطريقه اللي بغينا حنا، ولكن على الناحيه الجماليه وحتى على حساب لا فونكسيون ديال داك لا لاتر. مثلا اذا كنا غادي نختاروا مثلا بارفان ماشي بحال اللي غنختاروا مثلا ان برودوي دو كونسوماسيون. يعني خاصنا نختاروا الحرف على حساب لا كونسيديراسيون استيتيك، على حساب الجانب الجمالي وعلى حساب الجانب على حساب البرودوي. مثلا كما قلت لكم ريحه ماشي مثلا بارفان ماشي بحال الشكل ديال برودوي دو كونسوماسيون. كاين une autre considération, c'est une considération technique. Le dessin des lettres s'adapte au procédé de reproduction
le support de l'impression joue aussi sur le choix du caractère. إذا كاين حتى الجانب التقني ماشي ضروري يعني خاصنا نراعيو هاد المسائل هادي ماشي هاد مثلا ملي كنبغيو نصوبو نديرو لي كونسيبسيون ديال لافيش خاصنا نعرفو نختارو الكاركتير اللي مناسبين على حسب الموضوع اللي غادي نشتغلو عليه. مثلا إلا كنا غادي نديرو مثلا ريستورون مثلا ولا غادي نديرو مثلا برودوي مثلا كوم الشوكولا يعني خاصنا نعرفو نختارو الكاركتير المناسبين اللي كيناسبو داك البرودوي. بون عندنا مسألة أخرى خاصنا نعرفوها. خاصنا نعرفو واحد المسألة أخرى هي la chasse d'un caractère. En composition moderne, la chasse et la largeur et de l'œil d'un caractère. يعني السمك ديال الحروف حتى هو خاص يعني كيتغير على حساب لا فامي دو كاركتير. كيتأثر بأشياء اللي غادي نشوفوها مثلا. دونك لا شاس اي لي فونكسيون دو كور اللي كان الكور ديال الكاركتير كيتغير حتى لا شاس هي كتغير. مثلا plus le corps est élevé plus la chasse est grande. يعني كان مثلا لو كور تزاد لا شاس حتى هي كتزاد. بالنسبة كاين نوتر كريتير هو لا لاتر. مثلا لا شاس كتختلف من حرف لحرف. لا شاس هي لا لارجور دو لا لاتر. باغ اكزومبل لا شاس دون لاتر ام ماشي هي لا شاس ديال لا لاتر اي باغ اكزومبل. يعني لا لاتر ام كتكون عريضة بالنسبة لا لاتر اي كتكون السمك ديالها صغير. Donc la chasse d'un M est plus grande que celle d'un T par exemple. Donc aussi la chasse varie selon le dessin du caractère, c'est-à-dire il est étroit, normal ou large. Par contre, en composition plombe, la chasse inclut les approches. La composition plombe, les lettres classiques qui connaissent la lettre qui se forme d'un bloc, كندخلو حتى لابروش ديال داك ليسباس ما بين الحرف والحرف. إذا غادي نرجع نعطيكم لا ديفينيسيون ديال لو كور. Le corps ou la taille d'un caractère et la longueur d'un caractère exprimé en points typographiques. يعني غالبا ماشي دائما كنحسبوا الكاركتير en point typographique. بالنسبة للبوان حتى بالنسبة للخط العربي حتى هو كنحسبوا الطول ديال الحرف بالمقارنة. Cette mesure représente la dimension du caractère de l'extrême du jambage supérieur ascendant à la base du jambage inférieur descendant. من هذيك لا لين ascendance حتى لا لين descendance يعني من الأعلى حتى لتحت. هذا هو كيتسمى هو القياس ديال الكور. C'est l'utilisateur qui détermine la grandeur du caractère qu'il va utiliser. Donc le caractère est paramétrable. بالنسبه للكور حنا اللي كنتحكموا فيه. يعني ممكن مثلا نديروا
الكور يكون كبير والكور يكون صغير على حساب الاستعمال. مثلا بالنسبه للتيتر كنديروا الكور يكون كبير، بالنسبه للتكست يعني كنديروا الكور يكون صغير. Bon, les textes courants sont généralement exprimés encore 10 à 12 points et les textes secondaires encore 7 et 8 points, parfois 6 points. Le corps est la force de vocalisation. Un texte composé en petits caractères est chuchoté. يعني إلا كان ما خصناش نصغروا لو كور بزاف وما خصناش نكبروه بزاف. Encore de lecture est dit normal. Et encore grave est dit grave. يعني ما خصناش نكبروا الكور وما خصناش نصغروا على حساب الاستعمال ديالو، بالأخص ملي كنستعملوا عن التكست. تقريبا عرفنا الكور، عرفنا الأشخاص، عرفنا les invariants typographiques, les lignes typographiques et les familles de caractères. Bon, بالنسبة للفامille de caractères, suivant la classification de Maximilien Vaux, il y a le plein et le délit. Le plein, c'est le trait épais d'un caractère, et le délit est la partie fine d'un caractère. Les caractères avec empattement, contrairement aux caractères sans empattement, dont l'épaisseur est constatée présente des pleins et délits. بالنسبة للكاركتير اللي عندهم empattement يكون فيهم le plein ou le délit. بالنسبة للكاركتير اللي يكونوا sans empattement غالبا كيكونوا sous forme de bâton ما يكونش فيهم le plein ou le délit. بقى مسألة أخرى خصنا نعرفو هما la définition des polices. هنا كتكون خصنا نعرفو الفرق ما بين بوليس وما بين فونت وما بين الستيل. يعني غالبا ما كيمليش ما بين هاد العناصر كلها، نقدروا دابا نتعرفوا عليها. بالنسبه en mise en page et plus précisément en composition, l'utilisation des termes police, style et font tellement fréquent que la plupart croient qu'ils signifient la même chose. يمكن واحد الخلط ما بين police, style et font. Or, il y a une grande et nette différence entre ces termes. بالنسبة la famille de police de caractères, c'est un ensemble complet de caractères comprenant
كما قلت لكم les capitales, les voix de casse, les chiffres, les signes de ponctuation qui ont tout un même dessin typographique. C'est la famille de police de caractère, la famille de caractères. مثلا الزفير, الميكان, les antiques, etc. Le style, c'est une variation dans le dessin tel que gras, italique, souligné, ombré, en réserve ou roman. هنا هذا هو اللي كيعتبر الستيل. يعني كتقدر تكون مثلا كتكون gras italique ولا تكون مثلا souligné en réserve. بالنسبة troisième critère, police de caractère. C'est un ensemble complet de caractères dont l'un de ces styles, indépendamment de la taille. ما عندوش علاقة بالتاي. بالنسبة للدرني, la fonte est une police de caractère dans une taille fixe. يعني مثلا فونت مثلا كنختاروا مثلا واحد لا taille مثلا fixe مثلا 6 points ou 8 points. هذيك تسمى la fonte. Cette taille qui est le corps et en général mesuré en points. Un exemple, Helvetica est une famille de police de caractère. نقدروا نقولوا Helvetica, نقدروا نقولوا مثلا Elsevier, نقدروا نقولوا مثلا les antiques. هذه تسمى c'est une famille de police de caractère. ولكن ملي كنقولوا Helvetica gras ولا مثلا Mécan gras, c'est une police de caractère. ملي كنقولوا مثلا Helvetica gras corps 10, c'est une fonte. يعني خاصنا نميزو ما بين famille de police de caractère et fonte. كما قلت لكم بان بالنسبه لا تيبوغرافي سي ان هي فن بحال جميع الفنون. يعني خاص يكون واحد انسجام ما بين الحروف وما بين الارقام وما بين العلامات مثلا لي سيغ بونكتياسيون و لي سيغ نورمالمون. يعني خاص يكون واحد الجماليه في الحروف. الاختيار ديالهم كيكون على حساب الموضوع اللي غادي نشتغلوا عليه.